السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله هنشوفوا فيديو جديد هنشوفوا فيه لي زالارم انالوجيك من بعد ما شفنا الحصه اللي فاتت ولا الفيديو اللي فات لي زونطري انالوجيك في لوطومات S7200 وال S7300 وعرفنا لا ديفيرونس اونتر لي دو. دونك اول حاجه نمشي بلوك دو بروغرام. هذه هي السكيل ولا لا ميزا ليشيل اللي درنا الحصه اللي فاتت، وانا غادي ندير الكونترول لهاد الاوتبوت الام دي 6. دونك هي طاق 9 انا غادي نغنوميها، نكتب مثلا كابتور دو تمبيراتور، نديرو اوكي. دابا غنمشي ناجوتي واحد البانيل، دونك نديرو اجوتي ان اباراي، غنكليكيو على اشيمي وغنختار سيماتيك كونفور بانيل، غنختار شي بانيل مثلا ديال 9 بوس ونديرو اوكي. هنا غادي نختار سي بي يو ديالي وندير تيرميني. دونك هذه هي الفيو راسين. الا بغيت ناجوتي شي فيو واحده اخرى غنكليكي على فيو و اجوتي اون فيو. هنايا مثلا انا غادي ناجوتي شي فيو اللي هي هذه ونكتبو عليها الارم. نجر الفيو راسين هنا باش حتى بغيت نرجع عليها ونمشيو للفيو راسين وغنجليسي الارم. دونك حيد هادشي فوالا. دابا غادي نمشيو لي زالارم باش نكريوهم. غنكليكيو على الارم ياشين. هنا نلقاو الارم دو بيت الارم انالوجيك. الارم دو بيت هما لي زالارم توتوريان غادي نديرهم ان شاء الله في الفيديو الجاي. دابا غنخدموا على لي زالارم انالوجيك، دونك نكليكيو عليهم ونديرو اجوتي. هنا غادي ندير واحد تكست، مثلا انا عندي واحد الكابتور دو تمبيراتور وبغيت نكونترولي التمبيراتور ديال واحد البلوك مثلا دوبيراسيون، ما خصوش يديباس ليا واحد التمبيراتور سوب وما يهبطش ليا لا تمبيراتور مين. دونك خصو يبقى ما بيناتهم. مثلا الا طلع ليا على واحد لا فالور سوب مثلا واحد 40 ولا واحد 30 دوغري سيلسيوس، انا نعرف بلي عندي مشكل اما في الفونتولو ولا في مثلا في لي زيلكتروفان فخواد. المهم غنعرف عندي مشكل في السيستم. وبالمثل الا هبطت ليا لا فالور ديالي ولا لا تمبيراتور ديالي على واحد لا فالور مين، غنعرف بلي عندي مشكل مثلا في الالكتروفان شود ولا شي حاجه واحده اخرى. دونك غاديكلونشا ليا واحد لالارم في البانيل ديالي. دونك هنايا في لالارم الاولى غنديرو كابتور دو تمبيراتور ولا لا فالور دو كابتور دو تمبيراتور اي ديباس. et dépasse la limite max ولا la valeur max. وهنا غادي نختار الكلاس دالارم، واش ايرور واش وارين. المهم انا غادي نخليه هنا ايرور. وهنا غادي نختار الفاريابل ديالي. دونك كنمشي غنمشي للفاريابل API وغادي نختار كابتور دو تمبيراتور ونديرو ليه اوكي. هنا لا فالور ليميت مثلا الا ديباسا ليا واحد 30 دوغري سيلسيوس غادي ديكلونشا ليا هاد الالارم. وهنا غادي نخليها سوبيريور يعني سوبيريور ا 30. من بعد غادي نجي ناجوتي واحد الارم واحده اخرى ونكتبو فيها لا فالور دو كابتور دو تمبيراتور اي ديباس لا فالور مين. غنكوبي هادشي وغادي نبدل غير المين. هنايا الفاريابل راه هو نفسه يعني الكابتور دو تمبيراتور. وهنا الا هبطات ليا مثلا على واحد 10 وندير هنا انفيريور ا.
فوالا هادشي اللي كاين. دونك غنمشيو للفيو ديالي وغنمشي للاكسسوار. دونك غنكليكي هنا اكسسوار كونترول ونلقاو هنا لي زالارم. دونك غنجليسيها ونرجع هادي بحال هكا باش تبقى تبان. نكبروها شي شويه. غنكري هنايا واحد شون اونطري سورتي، غنحط فيه الفاريابل ديالي اللي هو الاوتبوت ديال سكيل باش تبقى تبان ليا لا فالور ديال الكابتور هنايا. دونك كنمشي لاكسسوار اليمون وغنجليسي الشون ديالي. دونك كنحطو هنايا ونمشي اوبجي دو باز ونجليسي تكست ونكتب فيه capteur de température. غنمشيو للبروبريتي ديال الشون ديالنا جينيرال، وهنا غادي ندخل الفاريابل ديالي اللي هو كابتور دو تمبيراتور. دونك كنمشي للفاريابل API تابل دو فاريابل وهنا غنكليكي على كابتور دو تمبيراتور. هنا غادي نخليها سورتي، ما نديرهاش اونطري سورتي ولا اونطري، نخليها سورتي غير باش نشوف يعني ما نموديفيش، ونخليو غير دو فالور. فوالا. دونك دابا غادي نمشيو لا سيميلاسيون. شارجي. نمشيو للبلوك ديالنا ونديرو فيزواليزي وما نساوش الران. غنهبطو لاشيمي ديالنا البانيل حتى هي غنسيميليوها. دونك كنكليكيو على ديماري لا سيميلاسيون. نمشيو للالارم. هنا غادي نلقاو لا فالور دو كابتور دو تمبيراتور اي ديباس لا ليميت مين، حيت دابا عندنا زيرو باقي ما دخلنا حتى فالور في الكابتور ديالنا. دونك زيرو راه صغر من 10 اللي دايرين حنا ليميت مين هي 10. دونك راه صغر من داكشي علاش طلع لينا هاد الالارم. كنوركو عليه هاد البوطون هادي داكيتمون باش نقولوا بلي صافي اوكي راه شفت انايا الالارم ديالي. دابا غادي ندخلو شي فالور اللي تكون ما بين 10 و 30 اللي درنا، حيت حنا درنا ما بين 10 و 30. هادي عطاتنا 23.51 و 23.51 راه ما بين 10 و 30. دونك حنايا ما بين لي ليميت ما غادي ديكلونشا ليا حتى الارم. باغ كونطخ الا طلعت على 30 غادي ديكلونشا ليا الالارم ديالي. حنا نديرو الماكس كاع اللي هو 27648 لا تعطيني 50. فوالا هي الالارم ديالي. لا فالور دو كابتور دو تمبيراتور اي ديباس لا ليميت ماكس. دونك ندير اوكي راني شفتها، نحيدها ونشوفو هنا بلي راه 50. دونك انا الا هبطتها عاوتاني لتحت درت مثلا 200 اللي هي 0.32. دونك لا فالور دو كابتور دو تمبيراتور اي ديباس لا ليميت مين. هاد بوطون كيما قلت لكم ديال لاكيتمون بلي راك شفتي. فوالا هادشي ما يخص لي زالارم انالوجيك. ان شاء الله الحصه اللي جايه نشوفوا لي زالارم طور توتوريال. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.